ما الذي تعلمونه عن جمهورية إستونيا؟ وما علاقة هذه الدولة الصغيرة بالأمن السيبراني؟ وكيف أصبحت من إحدى الدول الرائدة عالميا في هذا المجال؟ وهل أتاكم نبأ الهجوم السيبراني الذي عطل الحياة في إستونيا؟ ومن وقف خلف هذا الهجوم؟ ولماذا؟ وكيف استطاعت إستونيا أن تحول هذه الكارثة التي حلت بها إلى مركز عالمي للأمن والدفاع السيبراني؟ إستونيا قصة نجاح تستحق الدراسة. مرحبا بكم. تقع جمهورية إستونيا في شمال شرق أوروبا، وتعد من إحدى دول البلطيق، ويزعم البعض من أهلها أنها من إحدى الدول الإسكندنافية، كونها تبعد عن هلسنكي عاصمة فنلندا حوالي 37 ميل فقط. ما علينا، كل ما يهمنا هنا في هذا السياق أن نقول أن إستونيا كانت تابعة للاتحاد السوفيتي لفترة طويلة من الزمن، وحصلت على استقلالها منه في عام 1991 ميلادية. هذه المعلومة مهمة لأن الروس كانوا ولا يزالوا يعتقدون أن هذه القطعة الجغرافية الصغيرة هي جزء من أملاكهم، وأن الإمبراطورية الروسية ستعود يوما ما من جديد لتنقض على هذه الأملاك التاريخية لهم. وعلى فكرة، ربع السكان في إستونيا ينحدرون من الأقلية الروسية. لم يترك السوفييت أي تقدم أو منجز حضاري يذكر في هذه القطعة الجغرافية الصغيرة. انسحبوا منها. إستونيا دولة صغيرة من غير موارد مالية، من غير موارد بشرية، وفوق ذلك هي جارة لروسيا العملاقة. عدد سكان إستونيا حوالي 1,300,000 نسمة، بينما الجار الروسي أو الدب الروسي كما يذكره البعض 144 مليون نسمة. إستونيا هي في وضع جيوسياسي لا تحسد عليه. في عام 1992 للميلاد قامت حكومة وطنية في إستونيا، وكان معدل أعمار مجلس الوزراء في هذه الدولة الناشئة 30 سنة. كانت المخاوف والهلع إن صح التعبير من الجار الروسي حاضرا وفي أذهان القائمين على هذه الدولة الجديدة. أرادت هذه الدولة أن تدير ظهرها للاتحاد السوفيتي وتولي وجهها نحو الغرب. أراد الإستونيون أن يعوضوا سنوات التنمية المهدرة التي كانت أو ضاعت تحت الحكم السوفيتي. وبدأت إستونيا بالبحث عن تخصص يجعلها متميزة عالميا لتبني نفسها من الصفر. قررت إستونيا أن تستثمر بقطاع تقنية المعلومات وتبدأ فيه من الصفر. تبنت الحكومة الإنترنت والقطاع الرقمي لبناء وتحديث وتعزيز اقتصاد الدولة، واختارت الاستثمار التكنولوجي لتكون مميزة في هذا المجال. بدأت الدولة ببناء القطاع الرقمي والاتصالات، وخلال فترة وجيزة من الزمن أصبحت من الدول المتميزة في مجال الإنترنت والحكومة الإلكترونية والمشاريع التقنية. على سبيل المثال، شركة سكايب المعروفة ولدت ونشأت من إستونيا. شركة ترانسفير وايز الشركة العالمية لتحويل الأموال كذلك ظهرت من إستونيا، وغيرها من المشاريع التقنية الأخرى. وفي عام 2000 ميلادية كانت جميع مدارس إستونيا تحتوي على أجهزة الكمبيوتر لإدماج التقنية في التعليم، وكان يتم تعليم الأطفال من سن 7 سنوات البرمجة وكتابتها الكودينج لانجويج. هل تتذكروا مدارسنا في عام 2000 ميلادية؟ أنا لازلت أتذكر مدرستي. وكمان قامت الحكومة الإستونية بتقديم برامج تعليمية رقمية ل10% من السكان البالغين في الدولة لتثقيفهم رقميا وتعليمهم. يعني استراتيجيات على مستوى المدارس، على مستوى الشعب العام في كل مناحي الحياة. وهذه الاستراتيجية الرقمية آتت أكلها. على سبيل المثال، كانت نسبة استخدام الكمبيوتر في إستونيا في عام 2000 ميلادية حوالي 29% فقط من السكان المحليين. في عام 2016
أصبحت هذه النسبة 91%، وهي تعتبر نسبة مرتفعة على المقياس العالمي. وقد يسأل سائل من المشاهدين: لماذا تقوم إستونيا بهذا الأمر؟ الموضوع باختصار لأنه إستونيا خارجة من هيمنة عملاق روسي ضخم وهو جار لها، فأرادت أن تتميز بأمر علمي أو تقني أو اقتصادي ليس موجود عند الجار العملاق الذي بجوارها، شيء يميزها يجعلها أكثر مرونة، أكثر حركة، أكثر خفة، وأكثر تقدما اقتصاديا من الاقتصاد التقليدي العام. لذلك استثمروا في القطاع التكنولوجي والاقتصاد التكنولوجي. أدخلت إستونيا الإنترنت إلى جميع مناحي الحياة في البلد، وأصبح القطاع العام والخاص شبه معتمد على الإنترنت تماما في مجال التعليم والصحة والضرائب، بل وحتى التصويت في الانتخابات. إستونيا أول دولة في العالم يا جماعة الخير تجعل التصويت عن طريق الإنترنت، وحتى التاريخ الصحي أو السجل الصحي للمريض يمكن الحصول عليه جميعا من طريق الإنترنت، بل حتى الوصفات الطبية لا يحتاج أن تأخذها من الطبيب يعني يدا بيد، وإنما تأخذها عن طريق الإنترنت. يعني باختصار الحكومة بنت بوابة إلكترونية يدخلها كل مواطن بالاي دي مخصص لهذه البوابة الإلكترونية، وفيها جميع ما يخطر على بالك من الحياة لكنها رقميا: تعليم، صحة، شرطة، مرور، محاكم، تصويت، قضايا مدنية، كل ما يخطر في بالك. يعني كل مواطن كل بياناته متاحة عن طريق الإنترنت، عن طريق الاي دي نمبر. وفوق ذلك يا جماعة الخير الواي فاي هو متاح مجانا في معظم الأماكن العامة في كل إستونيا. وفوق ذلك إستونيا كانت أول دولة في العالم تجعل الإنترنت حق من حقوق البشر الأساسية، مثل الأكل، مثل الشرب، مثل الدواء إلى آخره. الآن الأمور تطورت، لم يكن يعني فقط استثمار رقمي وتقنية معلومات حتى يهربوا من الدب الروسي. في عام 2004 انضمت إستونيا للاتحاد الأوروبي وللناتو، يعني وهذه ضربة سياسية قاصمة ومؤلمة ومزعجة للجار الروسي. يعني الآن الناتو على أعتاب روسيا، وهنا كيف الصغار إن صح التعبير يكونوا في المنتصف بين الكبار. ازداد اعتماد الحكومة على الإنترنت بالتدريج حتى وصلوا إلى المرحلة الحالية 99% من الخدمات الحكومية موفرة للمواطنين أونلاين عن طريق الإنترنت. وعلى فكرة المفاجأة، هذه الحوكمة الإلكترونية كان لها نتيجة اقتصادية أخرى، وهي أن الدولة وفرت 2% من الناتج القومي الإجمالي مصاريف بيروقراطية، لأنه توقفت: اختم المعاملة من فلان، واطلع وقع من العلان، وانزل الدور الخامس، واطلع الدور العاشر، اختم بصم وقع، على كله باي باي، راح كله إلكتروني. فوفر 2% مصاريف بيروقراطية. يعني وضع اعتماد على الإنترنت شبه كامل، لدرجة أن حتى الحكومة ومجلس الوزراء كانت اجتماعاتهم إلكترونية ورقمية كذلك. إذن دولة ناشئة، تقدم اقتصادي، معتمد على التكنولوجيا، ولكن من المحال دوام الحال. من المحال أن تبقى السماء صافية والعصافير تزقزق إلى الأبد من غير هم وغم ووجع راس. يعني كما يقول الشاعر: حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قراري، طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار. يعني لازم كله يأكل على راسه في هذه الدنيا، أفراد وحكومات. فما الذي حدث لإستونيا؟ وكما عودناكم دائما نضع الأمور في سياقها التاريخي والسياسي حتى نفهم القصة. في عام 1947 للميلاد كانت إستونيا تحت الاحتلال السوفيتي، وقام السوفييت بنصب تمثال برونزي في مكان بارز في العاصمة الإستونية تالين. ويا حب السوفييت للتماثيل بكل أنواعها وألوانها وأشكالها. هذا التمثال كان يسمى تمثال الجندي البرونزي أو The Bronze Soldier، هو رمز يهدف إلى انتصار السوفييت وطردهم للنازيين من إستونيا.
لأنه إستونيا يعني بسبب موقعها الجغرافي كانت دائما ممر الغزاة، فاحتلت من قبل الدنمارك ثم النازيين ثم السوفييت، فهذا التمثال الرمز السوفيتي دليل على انتصارهم وإخراجهم من إستونيا. تبدأ الحكاية في شهر أبريل 2007 للميلاد، لما قررت الحكومة الإستونية أن تقوم بنقل التمثال البرونزي من هذا المكان البارز في العاصمة تالين إلى مكان آخر في أطراف المدينة، يعني ضمن إجراءات للهروب من الإرث السوفيتي والروسي وأن يكونوا أكثر مع الغرب. الآن هذا لم يكن يعني عمل بسيط كما قد يأتي إلى أذهانكم، لأنه هذا التمثال الجندي البرونزي له قيمة لدى الطرفين. أهل إستونيا يرونه رمزا للاحتلال والعدوان يعني العنف الروسي، وبالتالي يجب أن يزال. أما الروس والأقلية الروسية في إستونيا فيرونه مثالا وقيمة رمزية للنصر وللتحرير من قبضة النازيين. غضب الروس عندما سمعوا بهذا الخبر، وتدخلت الحكومة الروسية على الخط وحذرت من نقل التمثال، وقالوا هذا يعتبر إهانة للإرث السوفيتي التاريخي. داخليا كما ذكرنا سابقا ربع السكان هم ينحدرون من الأقلية الروسية، وهذه الطبقة أو ربع السكان كانوا هم الطبقة الحاكمة في إستونيا إبان الاحتلال السوفيتي. الآن هذه الطبقة أو الأقلية موجودين على الرف، لا يقام لهم وزن إن صح التعبير سياسي. فهذه الخطوة أو النية بنقل التمثال أججت الغضب والحنق في قلوب الروس وأتباعهم من الأقلية الروسية داخليا. قام الإعلان الروسي بشن حملة إعلامية موجهة ضد الإستونيين، وقامت الماكينة الإعلامية الروسية بنشر أخبار غير صحيحة وإشاعات تمس يعني الهوية الروسية، إشاعات من باب تم تدمير التمثال، تمت إهانته، فعلوا به كذا، فقط لأجل إثارة القلاقل وإشعال الحنق والغضب في الروس وفي الأقلية الروسية داخليا. ومع ذلك أصرت الحكومة الإستونية على القيام بنقل التمثال إلى أطراف المدينة، وتجاهلت هذه الحملة الإعلامية الروسية. قادت هذه الحملة الإعلامية الروسية معنية السلطات نقل التمثال باحتجاجات واسعة جدا في العاصمة تالين وفي إستونيا من قبل الأقلية الروسية لمدة يومين متتاليين، جرى فيها النهب والسلب وتدمير الممتلكات، وكانت أحداث فوضى عارمة للغاية. اعتقلت الحكومة الإستونية حوالي أكثر من 1000 شخص، وكان هناك أكثر من 156 جريح وقتيل واحد، كل ذلك لأجل الغضب ضد نقل التمثال الروسي. بعدها بعدة أيام، وتذكروا التاريخ، يوم 9 مايو 2007 تعرضت إستونيا لسلسلة هجمات سبرانية متتالية لمدة 3 أسابيع تسببت في شلل الحياة العامة في إستونيا. تذكروا أن إستونيا معتمدة على الإنترنت اعتماد شبه تام. هذه الهجمات السبرانية استهدفت المواقع الحيوية الإنترنتية إن صح التعبير، دمرت مواقع الشرطة، البنوك، المرافق الصحية، المرافق التعليمية، وسائل الإعلام والقطاعات الإعلامية الحيوية في الدولة، البرلمان، مجلس الوزراء، لدرجة أن أعضاء البرلمان وأعضاء الحكومة لم يستطيعوا التواصل مع بعضهم البعض بالطريقة المعتادة الإلكترونية التقنية كما كان يعني الوضع سابقا. لم يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل استهدفت هذه الهجمات السبرانية المواقع الإلكترونية للقطاع الخاص في إستونيا كذلك. دمار كامل إلكتروني رقمي، لدرجة أن المواطنين في الشوارع لم يستطيعوا أن يسحبوا أموالهم من مكائن سحب الأموال من الشارع، ال ATM machines. ذعر وهلع وخوف أصاب الحياة العامة في إستونيا. يعني لو حتى نعيش هذا الحدث ربما قد يكون شبيها عندما غزانا فيروس كورونا، وكيف تحولت مدننا إلى يعني حالات هلع وخوف وشبه أمور متعطلة مع فارق التشبيه. لكن ذلك الشعور، شعور الخوف والقلق والتوتر، كان هو السائد في إستونيا وقتها.
هذه الهجمات السبرانية الرقمية الإلكترونية لم تدمر فقط المواقع إلكترونيا، بل أثرت على واقع الحياة لدى المواطنين. المستشفيات توقفت عن العمل بسبب الهجمة السبرانية التي عطلت جميع الأنظمة. لم يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل تم إرسال رسائل تهديدية مباشرة للمسؤولين الحكوميين الكبار في دولة إستونيا. نص الرسالة يقول: سنصل لكم وسنقبض عليكم وسيكون الثمن حياتكم. رسائل تهديدية مباشرة للمسؤولين الحكوميين، وتم وضع صور هتلر وشعارات النازية في أغلب المواقع الإستونية حتى يقولوا والله أنتم يا إستونيا بنقلكم من هذا التمثال الروسي مؤيدين للنازية. والأمر بدأ يتوسع. أصيب العامة في إستونيا بالهلع والخوف والرعب الحقيقي، وهذا هو كان هدف الهجمات السبرانية: خلق فوضى وبلبلة في الميدان في الشارع حقيقة، للتأثير بهدف تأثير سياسي وإحداث وإيصال رسالة سياسية من قبل المهاجمين. المحفز خلف هذا الهجوم بلا شك هو محفز سياسي يهدف إلى إحداث أو إيصال رسالة سياسية. الناس في هلع شديد، لم يكونوا قادرين على الوصول لأي معلومة أو أي خبر. تخيلوا إستونيا متقدمة رقميا بشكل كبير، تقريبا كل حياتهم على الإنترنت، أخبار، معلومات، مصارف، كله تجمد، كله تعطل. أصبحت القضية قضية أمن قومي في إستونيا. دائما في الحروب السبرانية من الصعب الجزم والحسم بالمهاجم، من هو المهاجم؟ لكن هناك دلائل وإشارات وعلامات. فبدأت الحكومة الإستونية مع حلفائها بدراسة الوضع، مع أنه كل واحد كان يعلم أو يشعر أن روسيا هي خلف الهجوم. لكن عموما، هل تذكرون عندما قلت لكم تذكروا التاريخ 9 مايو عندما بدأت الهجمات السبرانية؟ هذا التاريخ في التقويم الروسي كان مناسبة وطنية مهمة، لأنه يوافق ذكرى انتصار السوفييت على النازيين الألمان. وجه رئيس الوزراء والنائب العام في إستونيا أصابع الاتهام إلى الحكومة الروسية، لأن عناوين الأجهزة التي استخدمت في هذه الهجمات كان لها صلة بأجهزة حاسب موجودة في الكرملين أو مرتبطة بالكرملين الروسي، كما أن كتابة اللغة البرمجية للهجمة السبرانية كانت باللغة الروسية. أنكرت روسيا أي علاقة لها بهذا الهجوم، كما أنكرت السفارة الروسية في إستونيا أي صلة لها بهذا الهجوم السبراني على إستونيا. وطبعا هذا الأمر كان مقلقا لإستونيا، لأن قطاع تقنية المعلومات والحوكمة الإلكترونية اللي إستونيا أرادت أن تتميز به عالميا أصبح على كف عفريت في مهب الريح بعد هذه الهجمة السبرانية التدميرية المؤلمة للإستونيين. تحركت الحكومة الإستونية بشكل سريع وفعال ومرن لاحتواء هذه الهجمات وتحويل هذه الأزمة إلى فرصة. أدركت إستونيا أن الاستثمار المذهل والرائع الذي تملكه في قطاع التقنية المعلوماتية والإنترنت والاتصالات لوحده ليس كافيا في هذا العصر، فقرروا استكمال المسيرة التطويرية في هذا المجال، وبدأوا بالتوجه نحو الأمن والدفاع السيبراني لحماية هذه المنجزات الرقمية والإلكترونية لهم. والجماعة بدأوا بالتحرك السريع والفعال، وولوا وجوههم نحو الغرب وتشاوروا مع الناتو. وفي العام الثاني في عام 2008 قام الإستونيين بالتحالف مع الناتو بتأسيس مركز للأمن السيبراني للناتو في العاصمة الإستونية تالين. اسم هذا المركز مركز الدفاع السيبراني التعاوني للتميز، أو بالإنجليزية The NATO Cooperative Cyber Defense Center of Excellence. وأصبحت الدولة ضمن هذا المركز تقيم تدريبات عسكرية سبرانية افتراضية مع دول الناتو كل عام للتدرب على سيناريوهات الهجوم السبراني وكيف يتم الرد عليها. باختصار، استطاعت إستونيا أن تحول هذه الكارثة المدمرة إلى مصدر قوة وتميز لها في الأمن والدفاع السبراني.
أدخلت إستونيا الأمن السيبراني إلى مناهج التعليم في المرحلة الابتدائية في الدولة لتدريب وتعليم النشء الإستوني منذ نعومة أظفاره عن الأمن والدفاع السيبراني. وأسست إستونيا برنامج الدفاع السيبراني التطوعي، والذي يجذب خبراء ومواطنين عاديين لديهم حس قومي لحماية الدولة، وهؤلاء المتطوعين يأتوا في نهاية كل أسبوع في الويكند للتدرب بعدة ساعات على الأمن السيبراني، ويذهبون إلى أعمالهم. وهذا الهدف لهذا البرنامج، أنه في حال تعرضت إستونيا لأي هجوم فإنه سوف يتم استدعاء هؤلاء المواطنين والخبراء المتطوعين للمشاركة في الدفاع السيبراني العسكري للدولة ضد المهاجم الخارجي. ومع مرور الوقت أصبحت إستونيا من الدول الرائدة عالميا في مجال التقنية الرقمية والتعليم والأمن السيبراني. أكثر من ذلك، قامت إستونيا بخطوة رائدة عالميا، وهي تأسيس مخزن بيانات رقمية للدولة في دولة أخرى في لوكسمبورغ، وأسمتها السفارة الرقمية لإستونيا في لوكسمبورغ. وظيفة هذه السفارة الرقمية هي تخزين جميع البيانات الرقمية للدولة، قطاع حكومي، قطاع خاص، وللمواطنين، في سفارة رقمية في دولة أجنبية، يعني مثل باك اب في حال تعرضت إستونيا لهجمة سبرانية أخرى مدمرة كما حصل في عام 2007، فإن الدولة ستكون قادرة على استرجاع جميع البيانات من قبل السفارة الرقمية. تقوم إستونيا الآن بالتحضير لتأسيس سفارات رقمية أخرى لها في دول أخرى مختلفة. إستونيا قصة نجاح سبراني ملهمة. طبتم وطابت أوقاتكم.